تبع ماينكرافت لما بربح حاجة كيف بتكون؟ ستيف انا خلاص بكيت. ما هو قاعد بيحكي؟ هو ما عنده اوه اوه شو هاد؟ لك لقيت يا مصري يا مان بوا somebody clip that خسنا بوا what the f شو هاد؟ شو هاد؟ قال تزوكو مش كسنا مش سمخي؟ ايش ديت؟ مين عمك؟ قال تفال تفال ايه؟ تمزح اوكي ياي كاستو باو مش مقل اسم هان تو ايه بولتا بس تز امسكك ايه او واتف شو عم يعمل اوه هاي ليجا شايبة اوكي من هنا وين دكتور وين ابظن قلت بس ده وند اوكي بس بسيت زوما نايم ليكت؟ هل تبستس؟ تبستس؟ ونشتابلش بس تس أمفير هلت نايد شتاب ايه؟ شكم سبيع؟ ايه؟ ونومال نايد تسكيتنش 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 يومي هلت Aber ich muss dich anfassen, das ist das Problem. Schein, Alter. Ich gebe auf. Was ist das? Dauert ewig, Alter. Hi, Marco. Hast du es gesehen, Junge? Das Spiel ist vorbei. Alter.